صباح الخير مي زومبيس، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملين في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اول حاجه بغيت نبارطاجيها معكم وهو هاد معطر الجو اللي رائع، سميتو رغبه. كنظن كاين البارفان ديالو زوين رائع. المهم انا ما كنديروش اون جينيرال لي شامبر، كنديرو غير في اعزكم الله التواليت، لا سال دو لا سال دو بان، كتخلي واحد الريحه زوينه ومنعشه. حتى جادور نشم ريحه النقاب بارتو. ايوا كيدي عواشر دي لي جوي. وهنا غادي نوريكم واحد لي جوي زوينين خديتهم لي زانفون الا بغيتو تاخذوهم. دونك خديت هاد البابي فود سميتو، دائما كيصحوا لي كيقول لي ماما سميتوش بيبي فود سميتو بابي فود. بون هذا بابي فود كيتباع في بيم، الثمن ديالو 129 درهم. اون جينيرال هادشي كامل خديت ليهم 129 درهم. جيت نعلمكم الناس اللي كيمشيو يتقداو من بيم وعندهم دي بتي زانفون ما تديهمش معاكم، باسكو عامره بيم بلي جوي وغادي تصدقوا محاكين مع وليداتكم ما ديوهمش. بون هادي كنظن كدير شي 129 درهم. ولدي قالك ما عندوش لي جوي مسكين، ما عندوش. بون حاولت نمشي نقلب ليه شي حاجه، بصراحه ما كايناش شي حاجه ديال لاج ديالهم، ولكن جي ديباني بوغ لا سول اونيك غيزون. قالوا لي كلشي ماما عنده لي طابليت. قلت لهم انا اوغ دو كيستيون تاخذوا طابليت ولا شي حاجه. هذا ما تعنيش انهم ما تيلعبوش، هذا ما تعنيش انني بحال الوليدات كاملين، غير هي جو بريفير نعطيهم التليفون ديالي باسكو جي ديكوفير ديرنييرمون ما تيلعبوا روبلوكس. ماشي ديرنييرمون، جو لسافي ان روبلوكس فيت اتونسيون الوليدات كيلعبوا روبلوكس فيها لو شات، يعني ils peuvent papoter ولا ils peuvent تشاتشي مع n'importe كي، مع لي زانكوني. وصي وليداتكم ما يعطوش السميه والكنيه ولا دغيس ديالهم، راهم مساكن نايف باقي ما كيعرفوا حتى شي حاجه. المهم سي بور سيت غيزون كنعطيهم التليفون ديالي، هو اللي كيلعبوا فيه باش باغ لا سويت كنعاود نقلبو ونشوف شنو كاين. بزاف ديال لي زابليكاسيون ما تنخليهمش يتيليشارجيوها. المهم ما علينا. هادي اون بيتيت كويزين. شكون اللي كانت ملي كانت صغيره كتشري الكوزينات؟ انا بصراحه لا، ما كانش عندي الفكره، وحتى ماما ما عمرها ما شراتها لي حيت جي جامي دوموندي تو سامبلومون. دونك هادي كوزينه حتى هي في بيم، والله ما عرفت الثمن ديالو، قيله شي 100 وشي حاجه. كتمونطا كامله. المهم هي زوينه، بنيته صغيره تجلس فيها الموسيقى فيها كل شيء. هنا كاين لتحت جوج ديال الحجرات كتحل وكتركبيها، وهنا وقيله ما عرفتش وحده من عندهم. المهم كديري لها هنا اون بالنسبه للوليدات الصغار. لا بلاتي خصني ناكتيفيها من هنا بلاتي، صوب عليكم باش تشوفوا الشكل ديالو. Children, welcome to Happy Kitchen. Let's start cooking. فوالا نتوما كتشوفوا كتشعل الضو هنايا وهنايا، هكا الوليدات باش يلعبوا صافي حسن. وبالنسبه لهذا راه كيعطيوهم معاه واحد الفيل هنا، كديروا الماء، ومن بعد ملي كتبقاو ديروا روبيني هكا كيتخوا منه الماء، غير زعما بوغ فوز اكسبليكي. وصافي كتجي على هذا الشكل. ولكن بحال دابا لاوت كيشعل لها الضو ديال عواد، هي لاوت راه فيها شعل فيها الضو، نتوما كتشوف. غير دابا مع النهار ما كتبانش. لاوت كيشعل فيها الضو يعني بالليل كتبان. وهنايا كل مره كديروا With children, this vegetable nutrition is rich and can supplement the body nutrition. فوالا. وهنا هكا هي بصراحه كيجلسوا كيتلهاو فيها. انا واخا بنتي كبيبره خديتها ليها، المهم تجلس تلعب بها تتلهى بها، جاو عندها صحاباتها، المهم زعما اسياد. وهذا يلا شكون بغات تشرب قهوه يلا. هي هذه كتصلح سورتو البنيتات الصغيورات هكا لي بوتيت، وغنخليها عندي في الدار باش ملي تجاك بنت اختي تلقى باش تلعب. هذا هو المهم. وبالنسبه لهنا عندي بزاف ديال لي فروي، تتجي بنت حنان وتبقى تلعب بها. فوالا تحطها هنايا لي فروي تحطو هنايا ويطيبوا ويديروا داكشي زوين. المهم ها هي انا ما تعجبونيش بصراحه الجوال اللي تيكونوا فيه بزاف ديال لي بياس، ولكن هذه ماشي مشكل، هي كدوز زويونه. بالنسبه لاحمد راكم عارفينه تيحمق على لي ديناصور، خديت له هاد الديناصور. فوالا ها هو كيجي بحال هكذا، هذا ب 100 درهم. وخديت له دي بيستولي، نوري لكم كيف الدراري كيحمقوا على لي بيستولي. فوالا راه نشوف خديت له هاد البيستولي، كتجروه من هنا وكتيريو. فيت اتونسيون عندكم لي بيبي ولا شي حاجه، هادشي راه ماشي ديال لي بيبي، شي راه واخا كاتبين 3 اي بلس كندا 3 اي بلس، ولكن باردون ولكن راه ديال الكبار. المهم هادشي اللي خديت لي زانفون. يلا نتيكم معايا تشوفوا شنو خديت لي انا. وهالي لي شنو خديت نوريكم، كايناش الاضاءه كثيره. المهم بالنسبه لهاد الطمطم خديتها لاحمد، وعندها دوك العصيات ديالها باش يلعب فيها، باسكو هو كان كيحمق عليها. حتى خديتها له. وخديت هادو حطيتهم هنا
خديت هادو حطيتهم هنا. الاثمنه ديالهم جد بسيطه، وقيله هذه درهم، لا هذه 50 ريال، هذه 50 ريال يعني 2 درهم ونص. خديتهم بالالوان بلاتي نوريكم، كاينه غوز، كاينه في الصفيفار، وكاينين هادو اللي لتحت. لا ماما هز لي هذه، هز لي هذا الباج. وهاد الباج كدير قيله درهم. هادو كيديروا درهم الا ما خفت نكذب، كيديروا درهم. لا جبي لي هادوك اللي ماما لابا هادي كدير درهم، هادو كيديروا 50 ريال. شوفوا شريتهم باش يكون عندنا البهجه والسرور. هي عاشوراء راه الصيام، ان شاء الله ما غاديش نساو الصيام يا ربي يا كريم، ولكن هكا كندخلوا اجواء الفرحه باش نصوبوا الدار ونقادوها ونصوبوها وتبان شي حاجه اللي هي ديفيرونت. بالنسبه لهادو راه بغيتو تشريو وليداتكم، انا ما تعجبونيش دوك الطعارج الكبار، تيجوني ما عندهم حتى شي معنى. باغ كونط هادو زويونين، هادي بدرهم، كندير الاخرى لا ماشي بدرهم، هادي بدرهم وهادي بدرهم. حطيتهم هكا كديكور زويون، الاجواء عاشوراء. منين حطها كطبيله فيها لي فخوي ساك ايتو، وان شاء الله حليوات وداكشي، ونحطو معها غادي يجوا زويونين. ها هما هنايا. بالنسبه لهادو كيديروا 5 ديال الدراهم. هادو كنت خديناهم فاش كانوا عندي بنات حنان، خديت وحده لبنتي وحده لبنيتات حنان. بالحق نساوهم البنات، المره الجايه ان شاء الله ملي يجوا عندي غادي نعطيهم اليوم. كانت ندى خدات وحده لغيته وحده لينا، هانتوما زوينين. وفوالا خلاص، هذه اللي كندير فيها البخور. بالنسبه لهذه وهذه كنت خديتهم من بيم، وي الثمن ديالهم غالي صراحه، ما كنتش كنتوقع انها تكون 25 درهم. مالي صافي خديناها واللي عطا الله عطاه. 25 درهم. هذه درت فيها البخور، ولوط درت فيها صرغينه اللي كنت جبت معايا من فاس. الناس اللي متبعين لي كتعجبني صرغينه اللي كتكون مسقيه بالزهر، اللي كتكون فاس، ماشي ديك الملونه ولكن الزوينه اللي كتكون فاس صراحه كتكون رائعه. فوالا ها هي، عطيتكم فكره الا بغيتوا ديروا فيها البخور ولا شي حاجه. وهنا من بعد كنتبعني واحد المهمه، هي انني نمشي لكارفور. علاش؟ لا فيسيل ديالي ما بقاتش كتخرج ليا الكيسان، سورتو الكيسان ما بقاتش كتخرجهم مزيان. وكنت شفت بزاف الناس هضروا على واحد لو برودوي ديال كارفور، يعني ما نقدرش نلقى بلاصه واحده اخرى كديروه في لا فيسيل وهو اللي تيغسلها مزيان. بون الناس يقولوا لي راه واقيلا خصك ديري فيها الملحه، لا كندير فيها الملحه. هي اصلا كتستهلك لي الملحه بزاف، بحكم ان كاين ابارامون الكالكير بزاف. المهم فيها الملح فيها كلشي، ولكن الكيسان كتخرجهم مبهدلين واحد التبهديله كبيره درجات ما بقيتش كنقدر نديرهم فيها. دونك هو هذا اللي الناس اللي بغاو ياخذوه، هو هذا درتو فيها. يا ربي زعما تجيب نتيجه. هنا كاين عندهم لي برودوي كاملين ديال لا فيسيل. بحق انا ما تناخذش لي برودوي كارفور. المهم الناس اللي مجربينو يقولوها لي. انا كندير دائما هاد فينيش هو اللي كنستعمل. سي فغي كو شويه زايد في الثمن، ولكن راكم عارفين بالنسبه لا فيسيل راه كنستعملو غير شويه وصافي. وهذه اللي ديجا مستعمل هاد لو سيل ديال هاد ايكونيت يقولها لي، حيت فريمون ما عمرني ما استعملتها وصافي. فوالا تقديت. بالنسبه للناس اللي قاتلهم لي زانسيكت، هذا راه رائع. اول ما دخلت بما انني مفقوسه من هاد لا فيسيل، اول حاجه بديت بها هو هاد لو برودوي. كتحيدوا ليه غير واحد ماشي غطايه، لا غير واحد التيكيته ديالو كتكون الفوق. فوالا انا وريته لكم بالنسبه للناس اللي بغاو يسكرينيو. شفت بزاف الناس يهضروا عليه، قلت نجرب، ما خاسر حتى شي حاجه. فوالا ها هو كتحيدوا ليه هادي، ومن بعد كتكون واحد الحاجه اللي انا متاكده ان مع لا طومبيراتور اللي كتكون تري زيلفي في لا فيسيل صافي غتحيد. ونورمالمون قال لك خص 65 دوغري سيلسيوس. انا ما عنديش هنا الحراره، كتبت طومبيراتور تري زيلفي، ماشي كتبتها زعما ابويت عليها. فوالا هذه راه كتحل بوحديتها. وهنا بغيت نتاكد ان لو برودوي تيخرج. فوالا بهذه الطريقه البرودوي كيخرج. جيسبر انه ان شاء الله يقضي الغرض وترجع مزيانه. سينو بالنسبه لهذه ما عقلتش على الريفيرونس ديالها، ولكن عندي ال جي اخر حاجه اللي كانت خديتها لاني ديرنيير، رمضان اللي قبل من هذا رمضان اللي فايت. صراحه نفعاتني لانها كبيره، كتهز كميه كبيره، ماشي من هاد الصغار، هذه من الكبار كتهز كميه كبيره. وبالنسبه للضوء ما نقدرش نفيدكم، لان اصلا انا ساكنه في سيكتور فيه الضوء غالي. وهنا وصلنا لنهايه الفيديو اللي كنتمنى من كل قلبي انها تنال الاعجاب ديالكم. انا بغيت نوريكم لو صالون، نوريكم لي توش ديال هذوك الطعيرجات، راه تيجيو زويونين الا دخلتوهم في لو صالون ديالكم. انا كنوريكم لي تروتينات ديال لي زونفون، كنقول لهم دائما يتكملوا اللعب ديالهم بيهم حطوهم في بلاصه ديالنا في الكراج. المهم تيطلعوهم. هادو كنت خديتهم من
من شيئين صراحه جاو زوينين. هاد الشكل في هاد الفاز جا الشكل ديالهم زوينين، زعما ماشي شي حاجه اللي هي خايبه ولا اللي كتبان تشيب ولا شي حاجه صافي عليها. سينون بور الفاز كنت خديتها من لاكاسا لا كاليتي ديالها زويونه، والثمن ديالها ما كانش غالي بزاف، حيت حنا معروفين لك عارفين كو لاكاسا كتزيد فيه في الاثمنه، مي كان الثمن ديالها زوين. هاد الطريجات هكا صغيورين فين ما حطيتهم تيجيو زويونين باش هكا تفكروا الاجواء ديال عاشوراء ان شاء الله. وما تنساوش انكم تصوموا 9 10 و11. كنت معكم ايمان، جيسبر الفيديو تنال الاعجاب ديالكم، خليتكم فرحت. نتلاقاو فيديو اكيد احسن من هذه. تشاو تشاو.